الزول مرحبا يسوان يا سيمان وين وقالي تبان دقيتي ثمورتا مباران تمورتا وانتيني غا مرحبا يسوان الفرصة ثاقوني تا وانتيني غا ثين ميرتا ميرتا في لي كومونتير نيش بحني الجم في الكورة جيلي ثرامي وكنا دافونسي او نديني غاطاكم الصحة. احلى سلام، احلى تحية لاحلى احباء احباء كولا، نقول لكم مرحبا بكم. حبيت اليوم حبيت نشكركم ونقول لكم شكرا شكرا على التعاليق الجميلة، على التشجيعات وعلى الدعم، خاطرش بتشجيعاتكم وبتعليقاتكم تحفزوني باش هكذا نستمر. انا كهتواي مساكين وغايغاونت la recette زيدن ان شاء الله هذه زيدن وسنون بوغا ندير الكاطو ياكي simple simple facile économique تخمم كان ديكور استفرشت. حبيباتي اليوم جبت لكم هذه الحلوى السهلة اقتصادية، ديكور تاعها سهل، ما عندكش moule، ما عندكش اي حاجة تديكوري بها الحلوى تاعك، حكمي فرشيطه وديري ديكور هايل وتزوخي بها عند العائلة تاعك. الكاطو يا كيمشيو ندير économique يعني سهي ماضي ماضي même سو سامرا ال moule كخامنا وسامات وسه ديكوري من الكاطو نون دمثت كان كثا فرشيط اكما صيت ديسيني ونتفع الكاطو ما شاء الله. ذي الكاطو باساكي حواجه ماذاكي 250 غرام la margarine. la margarine هي قد تجمدي فارا وكنا ونتسهي خدمة تفسير نفس تبوطني 500 voilà كي مسفهم. خماغ سكر glace الكاسه كي تساوي 220 مليلتر كسر 6 دو دوا وفغي غير غاتيزيد مليح خاطر فغا غاس شوية السكر تيرموت هذيك la confiture وفغي غير سال غاطاس السكر donc تنقصا deux doigts. كاين تحمي على ال citron غير غاسل ال zeste ال citron اذا سيف كان الفنا اشكيت هذا mélanger السكر نيا كود la margarine كود ال zeste ني citron parce que مثلا محقا كني ثياثا ال zeste ني سوفود ريحه ينس داخل يتكسر ريحه ني la margarine. حبيباتي هنايا نحكمو مارغرين تكون بحرارة الغرفة 220 250 غرام زائد كأس اللي يرفد 220 مليلتر نحو منه شوية ما حبيناش تجي حلوة بزاف. مبشور الليمون، مبشور الليمون نمد لها واحدة الريحة وتجي منعشة في نفس الوقت. نخلطو كامل المكونات الثلاثة كي تولي كي نحسو بلي الزبدة ذابت وتخلطت مع السكر نزيدو لها زوج صفار مع بيضة كاملة. صافي ذاكي من نخيط كلش هذا سارنوغ هي قد تحسن بلي السكر ني في يشموك داخل la margarine استانو مسيني فوراز تملال تاك تملال تكمي ميت mélanger ميح تملاين نستانو من نفس الكاس la maïzena. ان شاء الله تفهميت. هنا يا حبيباتي كي يتخلط البيض مليح قلت زوج صفار مع بيضة كاملة كي يتخلط مليح نزيدو له نصف كاس تاع المايزينا، لازم نخلطو مليح وبعد نزيدو المكونات الباقية. سيسينا من mélanger bien mélanger ني هذا سارنوغ شي طاحه زي يخفني طونجي طمشطوح la levure chimique وهذا سانوغ la vanille هذا mélanger كلش وتجمع الفرينة ما كهتويم. حبيباتي زدت له على راس ملعقة صغيرة شوية شوية برك تاع خميره الحلويات وملعقه صغيرة تاع واسمو فانيليا باش تجي النكهة تاعها شابه، خاطر ما عندهاش ديكور بزاف، ما عندهاش شيكولا ولا حاجة، donc حبينا نكهوها نديرو لها الفانيليا وبعد نجمعوها كيما كنتو تشوفوا. نجمعوها كما كنتو تشوفوا بالفارينه، بصح العجينة لازم تكون طرية. ومن بعد نحطوها فوق سطح العمل، ان نعبزو عليها باليد كما كنتو تشوفوا باش تتجمع مليح وتجي ملساء من الفوق. voilà هي قد تسمح ما تتجمع مكس الفارينه تي يقاقذ وتثلاثة ذا زورو ثلاثة la farine سيسينا في ال plan travail ما حقتك شوية كان شوية بعد مستوية صغيرة كاليس اتحبس خاطر la pâte كيسيما تروسو تس خاطر surtout ما دغيا داك الفارينه يتسن اتقضض سيما تسو تغاي ذا زورو c'est pour ça ندقارا جت ذاك شوية التيقاق ايوا كني غاوندي فا الكاطو نوني تفتوتوس و وقرارة أمزروم ذاكي إوا كني تاونا مما نون طفاغ ساشيت بيغسنا تساشيين يعني. ومن بعد سيسينا السيريو تاع القاعة فيض تاع سفلى ابري ما تبيغ خاطر خدمة غير لا بات نافتي كلت ديفيزيغ طون دو باش يسهل الخدمة. سيسينا غاتي طاليغ ترقق ذي قضية كاطو ثنين نون ترققين. هنايا حبيباتي نحكمو sachet خاص بالطبخ بالاكل voilà في الكوزينة. نقطعوها كما تشوفوا، ومن بعد نغطوها من الجهة الفوق تانيت، وبعد نبداو نحلوها بالحلال حتى تكون رقيقه. الكاطو تاعنا لازم يكون رقيق باش يجي واسمو ماشي عالي، خاطر فيه شوية la levure donc يتنفخ لكم. لو كان تخلوها غليظة لازم ترقوها ماشي بزاف بزاف كيما les chips، mais بصح تكون normale. voilà كي طرقوها تابعوني وتشوفوا كيفاش نكملوا الحلوة تاعنا الشابة تاع اليوم. سيسينا تسيحو ما كسولولوها ما كتوايم هي قد تسيرقا مي وكنون تتفغى الكاطو نون تزورات. خاطر سيما تزور سيما تزاي mais سيما تسيرقيقه سيما يتفغ الكاطو نا هشيشت وخفيفة. سيسينا متثيطالي موكا كيثوايا ما تكسما ساشينيا، ومن بعد ددمم ثفرشيط ويقاس تسيثما مذرقة تلحم كان كذلي طريقة رقاقا. إوا كني إوا كنا تطراسين طريبيا في لاباتنون يقاس نتحيفهم طراسين دبيا ما نخرض ثارا يقاس تلحم شغل ذا ديسينات ديسيني فوالا ونيغوا. إوا كنا وندفع حيوات نون أشكيت اما كاع توايم ثورة ونتسقرض لي ماج وتوايم امك ايكيا قد فان لي طرينون. ونديني غير الكاطو ياكي اشكيت ذا خففان يانا بنين ماشي كاع. حبيباتي بالفرشيطه برك ديروا خيوط الكامل هذيك la pâte ولا العجينة، ومن بعد تبداو تقطعوا فيها كما راكم تشوفوا بال moule ولا بغطا باي حاجة. ما عندكمش ال moule كاين وسائل، كاين كما يقولوا اختراعات، كاين عندك حاجة مدورة في الكوزينة كاس ولا دبري راسك بها وتخرج لك حلوة ولا اروع. كما راكم تشوفوا نكمل كامل العجينة ومن بعد نطيبها في ال four. ال four ما تشعلولوش بزاف، هذه الحلويات ما يحبوش النار تكون قوية. شعلولو، انا شعلتلو على 160، طاب لي غير بالعقل، وطاب يتفتت وطاب بنين. ذاكي غاد كمياك لاباتينو حاله ما تكفى تلحوك سياقي نكيني حمي غير سخيضه لي شو تاكل لاباتيني قيما تحمي غتخمى غما تاكاطو تثنقالو ثما تكفى يكلي. خاطر ما تقولي كان شي طاح تسخيضه ماليش مي انش تاكي نكيني تحميه كلش اسيحو سياقي خاطر نشريك تاع لاباتي لاستيكي ما حتى كني ستار بوز جمعت كان كذا خيو ساشيني يحوث السياقي ودفع لابات نون وتغير من لاستيك خاطر هذا نشنيك سكرافن كس نجمعين لابات. ما هي ثاركمت ذا ناروكني مي ما اذا نجمع كان سياقي. ويث لا كونتيتي دي قيمة لا كونتيتي كي غتخيضا كنت دي قيمة نورمال. ثاقي ثورا غتاوي غا الفور وادهكي ثاني النظام تو ذاكي غاثان تبوي ثمزواروث. ومن بعد سيسينا في ياضنين تبوت سياقين ست ذي الفور. حبيباتي هنايا بعد ما طابوا لي الاولين نبدا نلصق فيهم زوج بزوج. نلصقهم بالمربى، انا درت مربى تاع المشمش. وبعد تديروا في الاطراف نتوما ديروا اي نكهة تحبوها، الفراوله ولا اي نكهة تحبوها، انا نحب المشمش. وبعد نديرو في الاطراف، ومن بعد بتجوز الهند نجوزو عليها على الاطراف وتخرج لكم حلوة شابه وبنينه. باشياء بسيطة والله العظيم تقدروا تفرحوا عائلتكم. ما تقولوش عندي لازم الجوز واللوز باش نطيب الحلوة، باشياء بسيطة تاكلوا حلوة بنينه وما تضرلكمش الصحة تاعكم. اثاني هي غادكم الصيغة ديكوري غير الكاطو ينو داكي غتفاكر la confiture كاين مع الكو المشماش. تسيسقا سنات سنات سيسينا عاد ضوراوك يا ريا فني la confiture باش هذه يساق noix de coco. داكي زعما ما تخمم كاوكاو زعما ما تخمم اي نسام كل يوم les moyens يمكن خمات حلوة بسيطة اقتصادية في متناول الجميع. صافي نكيني خماغد خممها حزاغ اطاس الغاشي اطاس وكون زميلة راه الدنيني زمان وكي تجوز اللوز نخمم ال gâteau simple ايس فرحان كاين وذ الكاطو وفرحان يس. هاي ليك الكاطو تاعي واجد خرج والله العظيم بنين بنين ويتفتت في اليد، والله العظيم قبل ما تعضو تاكلو يبدا يتفتت من قدر الخفة تاعو. donc ننصحكم تجربوها وتفرحوا العائلات تاعكم، خصوصا ان العيد الكبير قرب. donc هذه حلوة تقدروا تديروها في العيد. هنايا بهذه الحلوة البسيطة والجميلة والاقتصادية نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. هذا ونديني غير الكاطو ياكي يشبح ذي الصفة إلها غير الماكية ذا خفافان ويتفتوثوس ثورة هي زعما ذي ثقا la vidéo توي ما شحال خفيف شحال يتفتوثوس يتفتوثوس ذوك فوس خفيض يا تقموش. شذا ونديني ان شاء الله يا ربي تجرب لي تمقرات تنتقربد الفروح قربند. ونديني جربت تزيد ب la recette économique ان شاء الله اكوني صفرحن ما تدسيم يقول لي دا ونديني جاكم دي الامان دي ثلويث على فيديو دي ان شاء الله ما يبغوا حنين. باي باي.